شو اخبارك؟ الحمد لله. انت ولد لو بنيه؟ ولد. ليش شو شعوي؟ ها احكي لي، سولف لي، شلونهم الزوار؟ زينين. حافظ شيء للزوار؟ ايه. يلا سمعني. السلام عليكم. ايه. الحمد لله، شكر الفوز ورائي. ايه. الشاشية عندنا يا محلاها، باسم النوارس احنا سميناها. الشهر عندنا يا محلاها، باسم النوارس احنا سميناها. عندنا القاب والكوس ما جبناها بفلوس، عندنا القاب والكوس ما جبناها بفلوس، باسم الزعيم القوة بكيناها، باسم الزعيم القوة بكيناها. للعصابة الخطوة، من خطفك؟ العصابة. لا لا، مخطوف؟ اي من خطفك؟ كله منو؟ بايش علي جاسم وابو شيع وحسين جبار. قالوا جو انت مشهور؟ اي خلينا نطلع وياك صورة عادي. الله يحفظك حبيبي، الله يخليك. يلا. نعم احبتي المشاهدين، مثل ما شاهدنا ردود افعال يعني جميلة شاهدناها مشجعي نادي الزواء. المزيد من اللقاءات بعد هذا الفاصل، خليكم ويانا هسه اخذ.